هاي التهوية بتوقف كل ساعة رح نخسر إنسان. نعم. كل ساعة هيك رح نطلع. هاي هي فتحات تهوية. هلا شم الريحة، شم الريحة، في ريحة، ريحة شوي يا شباب. يا جرور والله. هاي ريحة جثة متعفنة يا شباب. تأكد ليش في هون تهوية كمان. المساجين في مكان واحد، في قسم واحد تحت المناهج. هلا هلا خلني مكانهم تحت منا تماما 100%. واكبر دليل هاي الريحة اللي عم تطلع من قلب المهاجع، في عندهم جثث متعفنة وعم تطلع ريحتها. ولو انه في تهوية عم تدخل عند الشباب لتحت، هن موجودين تحت المناهج، انا متاكد من كلامي 100%. وكل ساعة عم تمرق عليهم بدون تهوية عم نخسر انسان يا شباب، وعم نخسر معتقل.